بسم الله سميت لي عزيزة ربي اللي كان تسنو يغفر لي ذنوبي انطلبي السماحة باش يوفي ميزان نهار نموت وندخلو الجنة هي اللي عزيزة نهار نموت وندخلو الجنة هي اللي عزيزة الناس اللي كيسمعو سمحوا لي يا سيادي وانا ما قاريش في الدين صعيب عليا الحديد وراه الموت والحياة بجوج ندوزو عليهم اللي زرع شيك يحصد وما كاينش شك فيها وين بدي هذيك كلام جبد الهضرة لي جديدة وعندي شكارة في راسي حتى كلمة ما صعيبة عندي القديم وجديد اللي طرب شي قاسب وما كايمشي للجماعة غير ذاك اللي قد بيها ندوي في السياسة ونقول شوية عليها وانا مغربي وحري وضغير عليك بلادي والله الوطن والملك كلمة اللي عزيزة تعيش الراية الحمراء والموت عليك وعليها وإذا شفت أنا المغرب اللي عنده كل حاجة عنده طروال كبيرة عنده البحور والغابة فيك السياحة والفلاحة فيك الخيرة بلادي امشى حقيمة وصل لي شكل وهي ديوبة هذوك اللي كيحكموا انا عندي الشك فيهم وتا واحد ما غانتيقو بالمور الشيح والوزير ذيك البقرة كانت حلبو الحليب اللي كان فيها احنا شدينا في القرون قضي وانتو مالحاجة انتو الغلاف الزيادة هذي هي اللي صعيبة وخليتو الشباب مقهور وش يخدم ما لقاها غدا نسقيك الكامون وغرقتونا كريدي الفلوس اللي كانت سرقو تحت الطبلة كاينوز حشومة الموجزين عسو في الدروبة واللي يمشي للسبيطار وما يلقاش الطبيبة واللي يسكنوا غير بركة يحكوها عليهم انتو ما ديروا البلاد حنا نمشي واللي غابة ولكني غنشوفو كيفاش نديرو معاهم ونهار يجيني انتي خبر فرش كان عليهم والله اللي جاي عندي ويذق عليا البيبان نخرج معايا بالعمود نهرس لي الركابي اللي جيتو كتلغب وقلنا معنا راه لاباس وغير مشيتو لبرنا ما نظرتونا غريبة واللي يغدرونا وغشونا عقل سهلة عليهم ولا إني كاين الله وسيدنا قد بيهم أبو ضبل عليك
ومن أحسن الطوائف وهذا يا رب Thank you.